السلام عليكم خوت. في هذا الفيديو هذا غنشوفو كيفاش ممكن اننا نزيدو في البصمات، ممكن نزيدو في المشاهدات ونحققو الدخل الرائع من هذا الموقع هذا. نشوفو الطريقه كيفاش ممكن اننا نسجلو في الموقع، وكيفاش نبداو نحققو النقاط ديالنا باش نحولوهم الى القناه ديال اليوتيوب ديالنا. غادي نحلو واحد المهم غادي نمشي نحل واحد الصفحه جديده. غادي ندخلو الموقع، غندخلو الموقع عفوا، غادي ندخلو للموقع، غادي ندخلو للموقع كيما كتشوفو بحال هكا. غادي نخلي لكم الموقع في جدول الوصف. الموقع ملي غندخلو ليه غادي يعطينا هاد الواجهة هادي. الواجهة هادي غادي نكليكيو على اسيي غراتويتمون، وغادي يطلب منا الايميل ديالنا. الايميل ديالنا هو هذا مثلا. انا غادي نستعمل هاد الايميل هذا. ندخلو الايميل ديالنا، ندخلو الايميل ديالنا. وغادي نديرو شي باسورد كيف ما كان، يعني باسورد يعني الباسورد ديالنا وصافي. وغادي نعاودو نكرروه هنا. أه الرقم السري خاصو يكون كيحتوي على واحد الحرف ماجيسكول، وواحد يعني العلامة، يعني يكون اما دياز اما عروبات اما سهم. يمكن اي حاجة يمكن نديروها. ماشي ضروري ان تكون حاجة معينة. وغادي نكليكيو في جو سوي با ان روبو. غادي يسولنا شنو هو لو فو سيركيلاسيون، ولا يعطينا شي حاجة وحدة أخرى. يعني الأضواء ديال حركة السير هما هادو. وغادي نديرو ساين اب. من بعد ملي غادي ندخلو لهذا غادي يقول لنا باننا تسجلنا. غيعطينا هذا الميساج هذا، غيقول لنا باننا تسجلنا. بالحق خاصنا ندخلو للميساج يعني لابواط جيميل ديالنا ونكونفيرميو لانسكريبسيون. يعني ندخلو للجيميل، ريسبسيون. غادي نمشيو لابواط دو ريسبسيون نقلبو على الميساج ديالنا. غنشوفو الميساج هو هذا ادمي فاست. ها الميساج كاين هنايا. هاد الميساج هذا غادي ندخلو ليه وغادي نديرو كليك هير تو كونفيرم. غادي نكليكيو هنا باش غادي نكونفيرميو لادريس ايميل ديالنا، وغادي يتم العمل على الموقع بكل بساطة. دابا ملي درنا confirm email, thank you email was confirmed and points were added to your main balance successfully. غادي نشدو غنديرو لوغن. ملي غنديرو لوغن غيعطينا هاد التيرم اوف اند كونديشن. هاد التيرم اوف كونديشن اولا اند كونديشن غنديرو انجري، نهبطو لتحت. غادي نديرو انجري وغادي ندخلو للصفحة. ملي ندخلو للصفحة غنلقاو عندنا 200 نقطة. هادي 200 نقطة ممكن انك تستغلها في هذاك. هو اننا غادي غنضيفو واحد الفيديو اللي غادي نخدمو عليه. بحال مثلا غادي نديرو واحد الفيديو ونضيفو. غنشوف انا شي فيديو كيف ما كان، غادي نضيفوه. شوفو شي فيديو. الو غادي ندخلو اليوتيوب وغنشوفو شي فيديو باش نشرحو عليه. هاد الفيديو هذا غنشوفو مثلا شنو سميتو الادمي فاس. غنمشيو للادمي فاس وغنكليكيو في اد سيت بيج، وغادي نمشيو للتايب. غادي نمشيو لفيسبوك لايك. غادي نقولو ليه هنايا، غادي نديرو هنا ردو بالعربية ونهنيو راسنا. غادي نمشيو اضيف موقع الصفحة.
وغادي نكليكيو شنو بغينا هاد النوع ديال هاد الاضافه اللي بغينا. هاد النوع الاضافه بغينا حنايا بغينا في يوتيوب فيديو لايكات، بغينا في يوتيوب فيديو لايكات. حنا بغينا هاد الفيديو لايكات بغيناه ماشي جميع البلدان، بغيناه مثلا الجزائر بغيناه مثلا كنختارو مثلا الجزائر، المغرب، البحرين، بلجيكا، اليونان. نشوفو غادي نختارو الدول اللي بغينا نقصدوهم وبغينا يديرو لينا اللايكات. غنشوفو الدول، ممكن تختار دول مصر، تختار دول الجزائر، تختار تونس، ليبيا، تختار الامارات، تختار السعودية، العراق، تختار الاردن، تختار الكويت، تختار لبنان، تختار المغرب، البحرين، نيجيريا، باكستان. يعني غنختارو الدول اللي بغينا نقصدوهم. انا دابا كنشرح لكم. المهم نتوما غتختاروا الدول اللي غادي تقصدوهم، الدول اللي عليهم ار بي ام طالع. الدول اللي عليهم ار بي ام طالع هما الدول اللي قلت لكم دابا: الامارات العربيه المتحده عندها الار بي ام طالع، المملكه المتحده، الولايات المتحده بلاش ما ديروهمش حيت كيمنعوا بعض الفيديوهات. العنوان هاد العنوان هذا ما عنده حتى شي علاقه بداكشي اللي عندنا حنا. هاد العنوان هذا غنديروه غير باش نعرفوا الفيديو ديالنا في هاد الموقع هذا. مثلا انا عندي داك شنو سميتو الفيديو على مثلا على ريد فيلفيت. غنهز انا هاد ريد فيلفيت، غادي نكوبيها وغادي نمشي باش نعرف انا الفيديو ديالي فين وصل وصافي. غنحط انايا العنوان ديال هنايا وغادي نمشي لرابط الفيديو. رابط الفيديو غادي نمشيو نجيبوه من الفيديو، يعني الرابط ديال الفيديو. ها هو الرابط ديال الفيديو كناخدوه من هنا. انا الا كان فيه لو طون ولا شي حاجه كنحيدوه. ها الرابط الفيديو، ها الرابط الفيديو غنكوبيه وغادي نمشي نحطو هنايا. غادي هنا نحطو. غنوصلو لهاد مجموع النقرات وهادشي هذا غنخليهم خاويين باش نديروهم في ما لا نهايه، يعني النقرات ما لا نهايه. وغادي نديرو التكلفه ديال النقره، غادي نديرو ليها 15 مثلا ولا 10. نديرو ليها 10 مثلا، 10 يعني 10 نقاط على كل نقرة. غتنقص لينا 10 ديال النقاط من كل نقرة. يعني أي واحد غيدير لينا نقرة وغيدير لينا جيم غادي تنقص لينا 10 ديال النقاط. حنا عندنا 200 نقطة. غادي نسيفي التشانج ديالي، غنسيفيها باش نونغيستري هذا. غنونغيستري كيما كتشوفو معايا. هاد الفيديو هذا ديجا أنا مأجوتيه. This video for video because they have no like and no available in Germany. قالك زعما حيد جيرماني. واخا سيدي واخا. هادشي اللي قلتلكم. بعض المرات كاينين بعض الفيديوهات اللي ممنوعين في بعض الدول. هاد الفيديو ديجا انا عندي. شوفو فيديو واحد اخر، فيديو واحد اخر، فيديو واحد اخر. غنشوفو الفيديو هذا. فوالا هاد الفيديو داز. هاد الفيديو هذا كيما كتشوفو عنده كليكس زيرو. نمشيو نشوفو الفيديو حنايا في القناة شحال فيه ديال هذا. الفيديو عنده 22 في وعنده 4 ديال جيمات. 22 في و 4 ديال جيمات. حنايا غنشوفو هاد 200 نقطة شحال غتعطينا. عندنا 200 نقطة. غادي نشوفو هاد 200 نقطة شحال غتعطينا. غنتسناو واحد شوية.
نستنى واحد شويه، غيبدا العمل يخدم وغيبداو لي كليكس يطلعوا، نرجعوا للقناه ديالي نشوفوا. كما كتشوفوا معايا انا ديجا كنت خدام في الموقع ديالي. الموقع ما قلت لكم انه الا حصلتي على 100 نقره، الا خدمتي 100 نقره من عند هادو غادي تحصل على نقاط، ولا حصلتي على 100 الا درتي 100 نقره غادي تحصل على 400 نقطه كهديه. نشوف الطريقه ديال العمل كيفاش. طريقه العمل سهله وبسيطه، طريقه العمل تكون سهله وبسيطه. بحال مثلا لاحظوا معايا، انا غادي نمشي نشوف مثلا انستغرام فولورز عندي 25 نقطه، وعندي عندي هنايا بزاف ديال الفيديوهات اللي انا حاطهم. هاد الفيديو هذا حطيته عنده 6 نقرات كدا هذا. المهم انا داير لهم الما لا نهايه على حساب شحال المجمع ديال النقاط، شحال ما غادي يتحولوا مباشره الى نقرات، يعني جيمات، وغيتحولوا مباشرة إلى مشاهدات لتحقيق الدخل ورفع الدخل. قلت لكم غنمشيو مثلا الفيسبوك لايك مثلا، ولا غادي نمشيو لأي بلاصة بغينا هنايا. بحال مثلا نديرو انستغرام فولورز، غادي شنو غنلقاو بأن إلا درتي فولو لهاد السيد هذا غنديرو ليه فولو غيعطينا 20 نقطة. يعني ملي غنكليكيو حنا فولو غادي بكل بساطة غادي نمشيو غنديرو فولو صابوني، غنديرو فولو وغادي نسدو لاباج، غنديرو كونفيرمي، غادي يعطينا هنايا النقاط اللي غنحصلو عليها، غيعطينا ديك 20 نقطة اللي خديناها من عند الفولو ديال هاد. كنكررو العملية، هانتوما رجعت 45 نقطة، 45 نقطة عاوتاني عندنا هنايا هادا يعطينا 20 نقطة. نعاودو نكررو العملية مع الموقع التاني. عاوتاني غنديرو ليه ابوني صابوني وغنديرو نسدوه، غنتسناو 2 ثواني 3 ثواني ونسدوه كونفيرمي. ملي غنديرو كونفيرمي غيعطينا هاد النقاط هادو. من بعد حنا ملي كنجمعو هادوك النقاط فين كنمشيو؟ كنجمعو النقاط نديرو لهذا ابوني، كيعطيك هادوك النقاط غنسدو وغادي نديرو كونفيرمي. ممكن انك تستعمل انستغرام عنده نقاط مرتفعة. ممكن انك تستعمل تويتر فولورز، يعني تحول من تويتر، ندير انا ابون تويتر، ندير فولورز في تويتر ويتحولوا ليا اليوتيوب. غندير ليه فولو، غادي نمشيو غادي نديرو ليه فولو وغادي نسدوها وغادي نديرو كونفيرمي. غتلاحظوا بان العدد كيتزاد. الا درنا عاوتاني ناكtualiزيو لاباج لاحظوا العدد كيتزاد. عاوتاني نديرو ليه فولو، هذا عنده 11 نقطة غيعطينا. غادي نديرو فولو وغادي نسدو لاباج وغادي نديرو كونفيرمي. ملي غنديرو كونفيرمي اوتوماتيكمون غيعطينا النقاط ديالنا، شحال ديال النقاط جمعوا. غادي نستمروا العملية باش ما بغينا بالانستغرام تويتر نجمعوا النقاط ديالنا. ملي كنجمعوا النقاط ديالنا فين كنمشيو كنشدو نديرو النقاط ديالنا نحولوهم الى نقرات. غادي نمشي ناجوطي فيديو. الفيديو اللي غناجوطيه فين عندي؟ يعني عندي في الفيسبوك، عندي في تويتر، عندي كذا. حنا عندنا الفيديو ديالنا في اليوتيوب خاصنا نطلعو، يا اما عندنا يوتيوب فيو نطلعو المشاهدة، ما عندنا يوتيوب فيديو لايك الا بغينا النقرات، بغينا نحصلو على بصمات جيم، بغينا سبسكرايب يعني الاشتراك. حنا بغينا دابا الا كنا غنستغلو كما كيقولوا عصفورين بحجر واحد، غنديرو فيديو لايك. ملي غنديرو فيديو لايك هو اوتوماتيكمون ملي غيدير لايك راه كيبدا الفيديو وكيبدا واحد النسبة منه، ديك النسبة منه كتكون فيها الاشارة. يعني ملي غنديرو فيديو لايك غيقول لك عطينا العنوان ديال الفيديو اللي باغي دير. مثلا انا غناخد هاد الفيديو هذا وغادي نجربو، غادي نحطو هنايا، نكتب ليه عنوان ريوتيليزاسيون، وغادي نمشي ندير العنوان هنايا، الموقع عفوا هنايا. غادي نعطيه تا هو 10 ديال النقط اللي غنخلص عليه اللي على كل نقرة، وغادي نونغوجيستري. ملي غنونغوجيستري غنلقاو بان الفيديو تاجوطا وباقي ما حصل على حتى شي نقرات، باقي حتى شي حاجه. انا كنت خدمت وعندي 94 كليك
خاصني نجمع 6 ديال لي كليك دابا، وغادي نحصل على 100 باش نربح 400 ديال النقاط. غنكملوهم دابا، غنكملوهم. شحال دابا 94، باقي خاصنا 6 نكملوهم. غنديرو مثلا تيك توك فولورز. انا كنختار اما تيك توك، يا اما تويتر، يا اما انستغرام، يا اما فيسبوك لايك. هادو هما اللي فيهم النقاط مرتفعين بزاف. كناخدو مثلا كنكليكيو فولو، غادي نضغطو على فولو في تيك توك، سابوني. من بعد ما كيعطيك هاد العلامة ديال ابونمون غادي نسد اوتوماتيكمون، هو غادي يعطيك موقع واحد اخر. عاوتاني غندخل انا الرابط واحد اخر، غادي نكليكي عاوتاني فولو، وغادي نستمر العملية. شحال قلنا باقي خاصنا باش نربحو؟ باقي خاصنا واحد النسبة قليلة. غادي نسدو هادي ونشوفو. لاحظتو العدد كيتزاد، العدد كيتزاد. ملي كيعطينا هادي كنأكتيفيزو لاباج، ها هي 24 نقطة. غادي نفولويها، غادي نفولويها، فولو ولا ابوني، وغادي نربحو هادوك النقاط. غنسد، غادي نربحو النقاط. هاهما النقاط كيتربحو. هاد النقاط هادو انا دابا غادي نرجع الفيديو وغادي نشوفوهم فين تزادو. غنكملو باش نربحو بعدا نطلعو البونيس. البونيس خاصو يطلع. يلاه درنا ابوني، غادي نسدو نشوفو شحال باقي لنا. هاهما النقاط كيتجمعو، باقي 98، باقيين جوج، باقيين جوج، باقيين جوج. ها واحد، ها هو غادي نديرو ليه فولو، فولو، وغادي نديرو ليه ابوني ولا فولو. ديجا هذا داير لي ابوني، غادي نسدو وغندير ليه سكيب. غنعاود عاوتاني هذا سكيب، سكيب معجبتنيش، غندير فولو. سكيب كتغير بها الا شتي النقاط طايحين بزاف، كتغير بها مستفيد وصافي. ها واحد. الثاني هو هذا. غادي نكونو كملنا 100 نقرة. علاش انا من الصباح وانا خدام فيها باش نوصل لك 100 نقرة. كيعطيوك الا وصلتي 100 نقرة واكثر في 24 ساعة كيعطيوك واحد كادو بسيط، يعني نقاط تعاون بهم في تحولهم لنقرات اولا هذا. كما كتشوفو انا كملت دابا. غندخلو للديلي بونيس غنشوفو واش كملت. فوالا ها هي عطاني 100 كليك كملات. خديت 400 ديال البونيس بوينت. وغادي نكليكيو على جيت ديلي بونيس. ملي غادي نكليكيو على جيت ديلي بونيس غيعطيونا هاد البونيس هادو كاملين اللي عندنا هنايا. 400 نقطة خديناها غنلقاوها هنا عندنا. غنأكتواليزي لاباج غنلقاو عندنا 462 نقطة. غتلاحظو معايا، غتلاحظو معايا، غتلاحظو معايا، غتلاحظو معايا. غندخلو لهنايا للسيت، غادي نشوفو ها هو غيوتيليزاسيون دو كونتوني، ها هو دا جوج كليكات. دابا شويه هاد 462 غتبقى تخوى على هادشي كامل. يعني انا هادشي كامل غتفرق عليه بالطلب اللي درنا. كاينين فيديوهات اللي درت لهم طلب انهم يحصلوا على لايك، كاينين فيديوهات اللي درت لهم طلب انهم يحصلوا على المشاهدة، كاينين فيديوهات اللي درت لهم طلب انهم القناة اللي درت لها الطلب ان دير الابوني يعني تحصل على المشتركين. وكل شيء هاد التبادلات كنديرهم عن طريق الفيسبوك والانستغرام وتويتر ولا عندك شي تيك توك ولا شي حاجه واحده اخرى ممكن، ولا التليجرام ولا اي بلاصه انت دير فيها الاشتراك هو يعطيك نقاط، والنقاط تشري بهم اشتراكات واحد اخرين ولا الاحتياجات ديالك في اليوتيوب في القناه ديالك. نتسنى واحد شويه نرجعو نشوفو الفيديو شحال قلنا كان فيه. كانت فيه 52 جيم و 291 فيو. غندير ليه اكتواليزي، غادي نشوف دابا شنو حصل عليه. غنديرو ليه اكتواليزي نشوفو 291. ها هو 55 فيو، 55 فيو، 55 جيم عفوا. وغادي يبقى يستمر بحال هكا حتى
يوصل العدد اللي باغي. هو انا داير ليه هنا إليميتي، ما عطيش واحد الحد، لانه غادي يبقى يكليكي حتى يتسالاو النقاط، وشحال ما كانوا النقاط هو كيكليكيها. حنا دابا حصلنا على 3 ديال الكليك. ملي غنمشيو نشوفو الفيديو عاوتاني غنديرو ليه اكتواليزي، وغادي نشوفو غنلقاو بان تزادت. فوالا كتزاد وكتزاد وكتزاد مباشرة إلى القناة ديالك. كنتمنى أن هذا الموقع يفيد جميع القنوات اللي باقية عندها المشاهدة قليلة، حيت هو اليوتيوب الالغوريثم ديالو تيأسس على جيم. يعني الفيديو ديالك إلا حصل على عدد كبير من الجيمات، يعني هذا الفيديو ديالك غيتم العرض ديالو لبزاف ديال الناس واخا ما يكونوش مشتركين معاك، واخا تكونوا ما كتعرفوهمش، يعني غيبداو يعرضوا على القنوات اللي عندها نفس المحتوى ديالك ولا كتقلب على المحتوى ديالك. هذا الموقع هذا غادي يساعدك بزاف، باش غادي تساعد القناة ديالك باش تحقق الدخل وتوصل للمرتبة اللي انت تكون فرحان بها. كنتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. لاحظتوا بان النقطة بدات كتنقص. الاكتواليزي نشوف، ها نتوما 352 وحصل على 4، ها هما كتلاحظوا 6 9 كاملين الارقام كيتزادوا بلي كليك، كاملين كيتزادوا. غنمشيو نشوف الفيديو عاوتاني، غندير ليه اكتواليزي نشوف. فوالا زادت 56 ولا 57. كنتمنى ان الفيديو يعجبكم. الا لاحظتوا ان بزاف ديال القنوات عندهم المشكل ديال لي فيو، مشكل ديال لي جيم، وهذا هو الموقع اللي غادي يساعدكم بزاف. ممكن انكم تبعتوا الريفيرال ديالكم لاي واحد وتسجل على الحساب ديالكم وتربحوا كذلك 300 نقطة. ممكن انكم تربحوا 300 400 نقطة عن طريق العمل. ممكن انكم يعني كاين بزاف ديال الوسائل باش تنمي القناة ديالك. كنتمنى ان هذا الفيديو يكون فاد كلشي، و الا ما فهمتوا شي حاجة كنتمنى انكم تخليو لي ميساج